ما عرفت شنو غادي ندير. حتى هادي عجبتني بزاف. هاد الزيارة ديالك غتقام عليا غالية. هذا ماشي الخطا ديالي. واش عرفتي اورسولا، اي حاجة لبستيها كتجي زوينة عليك. شكرا. لا راه كنهضر بصح، ماشي كنافقك. بغيتك تقيسي هادي، ها انت شوفي شحال زوينة. زوينة. غزاله. قولي لي. نعم حبيبه. شحال هادي وانتي مزوجه ترينيداد؟ شحال هادي؟ بلاتي نشوف. 28 18 غادي نكمل 21 عام في نوفمبر. كيفاش الوقت دغيا كيدوز. لا انت كثر مني في الحقيقة. وعمرك ما حسيتي انك بغيتي تفارقي مع راجلك؟ شنو قلتي؟ اسمحي لي على هذا السؤال. في الحقيقة انا راسي عامر بزاف بزاف ديال المسائل، ترونت هذا الشيء معقد، هاد المشاكل ديال المرات. ارسولا حسيت براسي باغا نجمع الباليزه ديالي ونمشي، اولا نجمع الحوايج ديال راجلي ونلوحهم من الشرجم. وعلاش عمرك ما درتيها؟ المهم راك عارفه ملي كنبقى نحسبها في راسي كنكتشف ديما بلي انا كنبغي ليوناردو والدراري، وزيدون ملي كتولي عندك عائلة مستقره ومسؤولية القرار ما كيبقاش غير ديالك بوحدك. انت شنو بغيتي اولا شنو محتاجه، ولكن كتولي تفكري في مصلحة العائلة. وإلا كذب عليك، بغيت نقول الا شي نهار اكتشفتي انه ما بقاش هذاك الراجل اللي تزوجتي به في الاول، وبلي كيعرف شي مرة اخرى. هي في الحقيقة الانسان ما خصوش يتوقع ان الراجل ولا حتى انت تبقاي بحال اللي كنتي من مور 10 او 20 عام، حيت ما يمكنش او لا. ولكن صعيب تعرفي باللي شي حد ماشي وفي ليك. احساس خايب، ولكن واخا هكذاك غيكون صعيب عليك تهدي عائلة كلها. الا وقعت لي شي حاجة بحال هكا طبعا غادي نحس احساس صعيب، لانني غنتفرق مع راجلي، ما غنبقاش معاه، ما غنبقاش مهمة في حياته، ولكن غنتفرق حتى مع ولادي مساكن، وانا كيهمني بزاف نكون معاهم، نشوفهم واش محتاجين شي حاجة، نعاونهم في الاوقات الصعاب اللي كيدوزوا منهم، حيت هما محتاجين لينا اولا لا. ولكن صعيب على المراة تعرف العلاقات ديال راجلها. غير تقبلي هادشي اللي واقع، والا كانت الحياة ديالكم غادي تقاد سمحي ليه. انا كنظن بلي هذا هو الحل. واش غادي تبغي تاخدي هاد السروال هذا حتى هو؟ غادي يجيك زوين حتى هو، زيدي على الحساب. اليسيا انا جاية. فينك؟ انا في الحمام. يلا سربي راسك، ما بغيناش نتعطلوا بزاف. واخا ريكي. اشنو؟ راه وقعت لي واحد الحاجة غريبة. اشنو هي؟ راه خرج لي شوية الدم. شنو؟ اشنو؟ ولكن في هاد السن هذا؟ ولكن بلاتي، انت متاكدة؟ ادخل وتشوف. لا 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 لا. شوفي اليسيا، سمعيني مزيان. المهم دابا في هادشي يا بنتي هو انك تبقاي مهدنه. شوفي ما تخافيش. لا انا ماشي خايفة، ادخل باش تشوف. لا شوفي، من الافضل انني نعيط لشي حد، شي حد اللي تكوني مرتاحة معاه، واخا شي حد اللي قد يعاونك. شوفي اليسيا عافاك، سمعيني واحد الدقيقة بنتي، خصني نقول لك واحد الحاجة مهمة. راه كاع ما خصك تخلعي، هاد الحاجة طبيعية كتوقع، واخا لكاع البنات. ما عرفتش كيفاش ضربتي يدي من هنا. وشوف ريكي. ريكي. انا كنشوف، وريني. يلا اجي ندير لك الدواء، خلعتيني بزاف. ولكن كيفاش ما جاتش حتى لدابا؟ ما يمكنش. ايه مازال ما جات. ولكن هادشي ماشي معقول فريسيا، هادشي راه ماشي معقول. عرفتي شنو؟ سيري الكوزينة طيبي لنا شي حاجة ناكلوها. بلاتي بعدا مسيو كارايا، انت داير بحال الا انا ما كايناش كاع في هاد الدار. ايه انت ما نعرف شحال هادي من شهر ما خلصتيني فلوس الخدمة. شنو بغيتي تقصدي؟ شوف انا غادي نبقى جالسة معاكم هنا في هاد الدار، حيت ولدي مازال كنتسالهم الفلوس، واش فهمتيني دابا؟ وما غندير حتى شي حاجة الا ما عاونتنيش مدام تريني. هذا قرار عادي حتى ترد ليها الفلوس اللي كتسالك وداك الساعة تعاد تفاهموا. عندها الحق. شكرا بزاف ماما، ولكن راه حتى واحد ما سولك على الراي ديالك. صافي بابا انا عييت من هذا الشيء وطلع لي في راسي هاد الغوات والشروط ديالك، انت ديما كتشكى من كلشي. صافي انا عييت بابا. حتى واحد فيكم ما جاه الجوع، واش كاين شي حد اللي غيطيب لينا؟ عجبنا الحال ماما انا خدامه. انت اسكت دابا حتى تكبر وعطينا الراي ديالك، واش فهمتي؟ ولكن بابا حنا عجبنا الحال ماما خدامه. وانا متفقه مع ناشي، تريني مرقده على كيبان لي بلي كلكم هنا متفقين على حاجة وحده انا ما باغيهاش. انا غنمشي نطيب صافي. انا هادشي خليني ندوز، خليني ندوز. بابا انا كاين شي مشكل؟ واش انت متاكد انك تقدر تحمل المسؤولية ديالها؟ شوفي يا بنتي انا كنت مكلف شي حوايج عمرك في حياتك ما تخيليها ولا تقولي شي نهار كنت كنديرها. اما الطياب راه ساهل، انا راجل قاد براسي. قولوا لي مبروك، اول نهار عندي في التجارة ربحت اكثر من ميزانيتي. انا ما كان كيسحب لي انني نقدر نديرها. مبروك يا ماما. شنو غنتعشى؟ بابا هي اوبلا واجدة واجدة. هاكي ذوقيها عافاك. واش لذيذة؟ هذه هي الاومليت اللي كتعجبني، اومليت ديال كريكو لالا. وزيدون هاد الفرماج ديال هاد المرة مزيان وباين عليه لذيذ. انا عمر شي راجل ما جاب لي الورد، حتى واحد عمره ما كان حنين معايا بحال هكا، حتى واحد. بصح. المهم كاتالينا، ما عرفتش يمكن حتى انت كتعطي واحد النظرة على انك بحال ما محتاجه لحتى واحد، فهمتيني؟ بحال الا ما عرفتش انت كتباني مرا قوية بزاف. يمكن نكون محتاجه لبزاف د الحوايج. يمكن، ولكن بغيت نقول يمكن الناس عندهم هذا الاحساس بحال باغيين يبينوا لك على الاهتمام ديالهم، ولكن خايفين لا ترفضيهم. ما عرفتش، انا غادي نعطيك مثال باش تفهمي، بلاتي باش نشرح لك مزيان. بلاتي انا غادي نعطيك مثال، ما عرفتش غير هكذا وصافي. ما عرفتش انا يمكن يكون عندي عواطف من جهتك مثلا، ولكن في نفس الوقت راه ما عرفتش انت يمكن ترفضيني مثلا. اسمحي لي، واش فهمتيني شنو كنحاول نشرح لك؟ الأومليت زوينة، انت كطيب مزيان تبارك الله عليك، لذيذة بزاف. كاتالينا انا في الصراحة ما نقدرش نبقى نكذب عليك في الصراحة. شنو ماشي انت اللي طيبتي؟ لا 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 لا، نقول الحقيقة، قول لي الحقيقة. كنهضر معاك بصح، وفي الحقيقة راه حنا كندوزو اوقات زوينة مع بعضياتنا وكنضحكوا، ولكن خصك تفهمي باللي انا كنتسنى اورسولا حيت كنبغيها بزاف. هادشي اللي كاين. ما فهمتكش. اشنو غيوقع الا بديت كنبغيك انت يا كاتالينا؟ انا ما كنصحكش، حيت انا ما كنبغي حتى واحد، حتى واحد. مشيت عندها بالورد الدار ديالهم، ايوا ما لقيتهاش. لا جيت انا خليتهم لختها وقلت لها تعطيهم ليها. عيطت لك؟ واش عيطت لك في التليفون ولا شي حاجة اخرى؟ لا والو. لا قلت لك بلي هادشي ديال الورد ما غيعجبكش. لا بالعكس ريكاردو ما تزربش، سناها راه غتعيط. وانت شنو درتي مع اورسولا؟ اقترحت عليها نرجعوا. لا بصح. واش بصح؟ وعرفتي شنو؟ بين ما هي تفكر انا واعدتها باش ما نشوف حتى شي مرة اخرى، حتى شي مرة اخرى نهائيا. ريكاردو غادي نكون وفي ليها، انا غنكون هنا وقريب ليها. الا كنتي غتعاود دير كذوب ماشي دابا، انا معايا بنتي عافاك. قلتي الكذوب ريكاردو؟ انا بغيت بصح نعاود نتجمع مع عائلتي. شوف يا صاحبي، الانسان راه ماشي مزيان يبقى عايش بوحدو، راه حتى واحد ما يقدر. واش فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ اليسا بغيتي شي حاجة؟ بغيت نزيد المناضه واخا. قولي واش قنطتي؟ لا انا كنرسم الناس اللي جالسين. عندها 8 سنين دابا ياك؟ وفوقاش حسيتي بها كبرات؟ مساء الخير. مساء الخير. بغيتو تشربوا؟ ايه واحد المناضل بني عافاك. واخا. واش بنتك؟ ايه. كيعجبوني الاباء اللي كيخرجوا معاهم ولادهم. لا واش بصح؟ جلسي معنا شوية نهضروا في هذا الموضوع، حيت في الحقيقة العلاقة ديال الاباء بولادهم. انطونيو شوف، ياك انت وعدتي اورسولا وخاصك توفي بالوعد ديالك. تعرفي الدراري كتسول على المناضه ديالها واش تجيبها لها. لا بغيت نقول من الافضل تقول لها شي حد يجيبها لها، هادشي اللي بغيت نقول. واخا شكرا.